عصير كيجي رائع في المذاق ديالو بمكونات بسيطة، كيجي حسن من اللي كناخذو من الزنقة، وبهاد المكونات اللي غادي نضيفو ليه كيجي منعش وصحي. كناخذوا الليمون وكنحيدوا له العلاف اللي تيكون الوسط وكنطحنوه مزيان. انا طحنته غير في ال hachoir، نتوما ديروه Moulinex الى عندكم، طحنوه مزيان يعني بلا ما تحتاجوا تصفوه. ومن بعد كنضيف له الباربه اللي مسلوقة بالقشره ديالها، حتى سلقتها عاد حيدت لها القشرة ديالها وضفتها هنايا باش كنحافظوا على المنافع ديالها. ومن بعد كنضيف الكركاع يعني الكمية اللي بغيتو نتوما، وكنطحن كلشي مزيان حتى كنحصل على واحد العصير اللي كيجي خاثر. وبالنسبة للماء نتوما كتضيفوا الكمية اللي بغيتو، انا ضفت كاس صغيور باش نخلي هذا العصير خاثر. ومن بعد حليته بشوية ديال التمر، ممكن تعوضوه بالعسل. وكنعاود نطحن كلشي مزيان. هذا هو الشكل النهائي ديال العصير ديالنا، كيجي خاثر وبكميه كبيرة. وهاد الاضافات اللي ضفنا ديال الكركاع مع التمر تيعطيو واحد المذاق زوين مع الباربه، يعني تيبدلوا داك المذاق ديال الباربه، وحتى الدراري الصغار غادي يعجبهم. ونتلاقاو في وصفات جديدة.